السلام عليكم. صباح الاخوان، بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم منصف العاصمي كيف العاده. دابا حنايا في فضاءات المحيط اللي خارجين على اش كيقولوا ليه، اللي خارجين على كازا في طرق الرحمه. تفوت طرق الرحمه يعني كتجي ليهم من اش كيقولوا ليه من طرق الرحمه من الفوق. تفوت كروازما الاولى على يدك اليمين، كاين شليحات كطلع مع داك القنش، او كتجي من طرقه ديال اش كيقولوا ليه ديال البحر، كتفوت ماكدونالد الرومبو الاولى ولا ما عرفت الرومبو الثانيه، كدور على يدك اليسار. اليوم بغيت نبارطاجي معكم، الا كنتي نتا ماشي، الا كنتي دابا نتا مول الدار مثلا وعاطي كوزينتك فحال هكا، عاطي كوزينتك بالعود وقال لك انا غنجيبك رخيمي، يقول ليه نهار يجيب رخيمي، يقول له عافاك اخويا واش انت رخيمي ولا ماشي رخيمي ولا عم ديباني ولا بناي ولا كومون سا سباس. حيت كاين واحد النوع، ماشي كلشي، كاين واحد النوع الله يهديه، الله يهديه بيني وبينك. انت كتعطيه رزقك، خاصك زباله ديال الفلوس، وهو كيجيب شي واحد من الموقف كيبدا يتعلم معك. دابا غندوز معاكم واحد لي زيطاب، حيت هاد السيد هذا باش سالا ومشى للصديق ديالي، حيت مول الدار صديق ديالي، نهار سالا ومشى بحالاتو. اشنو قال المول الدار؟ قال لي اودي انا راه اصلا راه ما عنديش مع رخام، هادشي اللي خسر عليه. هانتوما دابا هادي لاصقه بالسيليكون، فوالا. شوف لابلين شحال فيها، لابلين شحال غتكون فيها؟ دي 42. شوف في هاد المورسو هذا، شوفوا الاخوان السيليكون شحال في هاد المورسو الصغير، في هاد المورسو. شوف لابلين شحال فيها هاد المورسو. ارى لي التقطاع، شوفوا التقطاع ديال لابلاك، شوفوا التقطاع ديال لابلاك. ارى ليا شو بين رخامه ورخامه، اما ليش شفت انا بين رخامه ورخامه كيبقى جوان قد الواطن. شوف دابا هاد الجوان باش عامر بالسيليكون، ها شتي شو السيليكون واش غيشاط الدوام. دابا هادي مع هادي ماشي ركاب، داكشي علاش دابا هما هنا ها هما ملاصقين، وهنا شو الجوان قداش. شوف ليا الكوارث. هاز باقيطه من هادو ديال الباربلوزات، هادو اللي مع الجناب، شوف فين داير، حاط سيليكون وحاطين. لي التقطاع، المصيبه هو التقطاع ديال الليفي. شوف التقطاع ديال الليفي. دابا هاد الليفي جابو مول الدار وعطاه ليه، وفي الاخر قال لي غنعطي المول الرخام، وفي الاخر ما يمكن ما عارفش كاع شي حاجه. حنا حيدنا ليه دابا اش كيقولوا ليه، ها هو الليفي، احنا حيدنا ليه. دابا هاد الليفي راه كيدار سي سبوندي، وباش غيدار سي سبوندي غتقطعو هنا وتفيني، راه من سابع المستحيلات. غضرب فيه نص نهار ديال الخدمه وغتطرد الدار كل عجاج. لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. شوف بلاصه الروبيني كاينه خشبه، دابا هاد مول الدار غيدير يحيد هاد الخشبه هادي بلاصه الروبيني، التقبه ديال الروبيني. ليا ماشي مشكل، الا كان عندنا مشكل مثلا فوق الطبله، ما خاصوش يكون عندنا مشكل في الواجهه. شنو هادي دابا؟ شنو هاد الرخامه هادي؟ شنو دخناكم بالله؟ شنو دابا هادي؟ اخوان اللي بغى يجيب شي واحد مثلا يخدم ليه الكوزينه في الرخام، يسولوه واش رخيمي. الا كان ما عندوش مع هادشي كاع ما يحتاج يطرامى ليه، كاع ما يحتاج يطرامى ليه. زعما لا حول ولا قوه الا بالله. كان معكم وصيف، اعانكم الله. ساعتكم ساعه.